الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. الله أكبر. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الله أكبر. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وانثانا. اللهم من احييته منا فاحيه على الاسلام ومن توفيته منا فتوفه على الايمان. اللهم اغفر له وارحمه. اللهم اغفر له وارحمه. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه واكرم نزله ووسع دخله واغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الخطايا واغسله كما نقيت الثوب الابيض من الدنس. اللهم نقه من الخطايا والذنوب كما نقيت الثوب الابيض من الدنس. اللهم أبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله وزوجا خيرا من زوجه. اللهم أدخله الجنة وأعذه من فتنة القبر ومن عذاب النار. اللهم أدخله جنة الفردوس. اللهم أدخله جنة الفردوس. اللهم أدخله جنة الفردوس وأعذه من فتنة القبر ومن عذاب النار. اللهم إنا أخلاق ابن ذكر في ذمة العفو. اللهم إنا أخلاق ابن ذكر في ذمتك وحب جوارك فقه فتنة القبر وعذاب النار. فقه فتنة القبر وعذاب النار. وأنت أهل الوفاء والحق فاغفر له وارحمه إنك أنت الغفور الرحيم. فاغفر له وارحمه إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم اغفر فضل عبدك فضل محمدك كان يشهد أن لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن محمدا
وأنت غني عن عذابه اللهم اجعلنا كشفاء سائلين له المغفرة اللهم اجعلنا كشفاء سائلين له المغفرة اللهم شفعنا فيه اللهم اغفر له وارحمه إنك أنت الغفور الرحيم اللهم افتح له في قبره ونظر له فيه وارفع درجته في المهديين واخلقه في عقله في الغابرين واغفر لنا وله يا رب العالمين اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده اللهم لا تحرمنا أجره ولا تذلنا بعده اللهم اغفر له وارحمه إنك أنت الغفور الرحيم اللهم حاسبه حسابا يسيرا وكن به رؤوفا رحيما اللهم ادخله جنة الفردوس اللهم ادخله جنة الفردوس اللهم ادخله جنة الفردوس وأعذه من فتنة القبر ومن عذاب النار ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم الله أكبر السلام عليكم